اليوم جال القصايد دور، واليوم ذا موعد التكريم. تقاعدت صفوة الإخلاص، تقاعدت قدوة التعليم. ربيعه من سواها اليوم، نوقف لها قدر وتعظيم، نوقف لها قدر وتعظيم. اليوم جال القصايد دور، واليوم ذا موعد التكريم. اليوم جال القصايد دور، واليوم ذا موعد التكريم. تقاعدت صفوة الإخلاص، تقاعدت قدوة التعليم. ربيعه من سواها اليوم، نوقف لها قدر وتعظيم، نوقف لها قدر وتعظيم. مبروك مبروك تقاعدها، نبدأ بها الشعر والتقديم. ربيعه بشاير فيها الطيب، بمجادها عانقت للغيم. معلمة وصانعة أجيال، مشوارها فاق للتقييم، مشوارها فاق للتقييم. عطاها سنين بعد سنين، ما يشبه إلا المطر والديم. بإخلاصها وبتواضعها، بعد خدمة 30 عام. ربيعها اللي بشهامتها، ما تعرف المن ولا الضيم، ما تعرف المن ولا الضيم. يا أم عبد المجيد الزين، والله خسر مثلك التعليم. ربيعة يا بنت علي الشان، بشيره فالعالي مقيم. شيخ الكرم راعي الوقفات، من لا ذبه راح عنها الضيم، من لا ذبه راح عنها الضيم. عبد المجيد وفالح عيالك، سعود ومحمد لك محازيم. وانت سليلتها للطالات، الشويش احرار ومقاديم. واسمه تحيه يا ربيعه، فالختمة تنساق لك تعظيم، فالختمة تنساق لك تعظيم. اليوم جال القصايد دور، واليوم ذا موعد التكريم. تقاعدت صفوة الإخلاص، تقاعدت قدوة التعليم. ربيعه من سواها اليوم، نوقف لها قدر وتعظيم، نوقف لها قدر وتعظيم. مبروك مبروك تقاعدها، نبدأ بها الشعر والتقديم. ربيعه بشاير فيها الطيب، بمجادها عانقت للغيم. معلمة وصانعة أجيال، مشوارها فاق للتقييم، مشوارها فاق للتقييم. عطاها سنين بعد سنين، ما يشبه إلا المطر والديم. بإخلاصها وبتواضعها، بعد خدمة 30 عام. ربيعها اللي بشهامتها، ما تعرف المن ولا الضيم، ما تعرف المن ولا الضيم. يا أم عبد المجيد الزين، والله خسر مثلك التعليم. ربيعة يا بنت علي الشان، بشيره فالعالي مقيم. شيخ الكرم راعي الوقفات، من لا ذبه راح عنها الضيم، من لا ذبه راح عنها الضيم. عبد المجيد وفالح عيالك، سعود ومحمد لك محازيم. وانت سليلتها للطالات، الشويش احرار ومقاديم. واسمه تحيه يا ربيعه، فالختمة تنساق لك تعظيم، فالختمة تنساق.